السلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وقصة جديدة. نتمنى تعجبكم القصة وتبقاو معايا حتى الاخر، حيت فيها بزاف ديال العبرة وكذلك فيها الضحك. نتمنى انها تعجبكم وتبقاو معايا حتى الاخر، وما تنسونيش من الدعم ديالكم ب like واشتراك في القناة باش يوصلكم جديد القصص. انا فاطمة الزهراء، بنت عائلة عادية، ناس دراوش. دازت الايام، كبرت شوية، شديت الباك ديالي ومشيت نقرا في la fac. تما كاين غنتعرف على واحد السيد كيجينا ريحه الشحمه في الشاقور. كنا معروضين لواحد العرس وتلاقيت به تماكين وتبادلنا النوامر. ايوا صافي وتعرفت عليه، بقيت مرة مرة كنخرج عنده، مرة مرة كنمشي نتلاقى انا وياه في قهيوه هنا، مرة في جريدة، مرة في قهيوه، مرة حدا البحر، كل مرة وفين. ايوا هو خدام، هو شيفور ديال الرموك. ايوا ما بالكم من الشيفور ديال الرموك، واحد الطولة وواحد القلداش. غادي نقول لكم غير العنقره ديالو تشهاي ديري بها شي طاجين ديال العنقره. ايوا واش غادي نقول لكم، طويل وعامر، باينة فيه ديك الهيبة ديال الشيافريه. ايوا ما خفاكم شي، الناس ديال دكاله راه معروفين بالطوله والقلده، لا رجاله ولا عيالات. ايوا هاد السيد دكالي، اش غادي نقول، دكالي نيت. ايوا صافي تعرفت عليه، بقيت هكا انا وياه. ايوا جا لدارنا، طلبني للزواج، تزوجنا، درنا عرس على قد الحال، جمعنا فيه العائلة وداكشي. ايوا صافي انا مع كنت معرفة عليه تقريبا 5 سنين وانايا كنعرفو. قال لي شوفي انا راه ما باغيكش تخدمي، غادي تجلسي في الدار، وانا نيت انا طالبه على باغية غير نريح في الدار، اش داني لشي خدمة. واخا كنت كنقرا وداكشي، ولكن ما عنديش خرقه ديال الخدمة، كان عزيز عليا النعاس بزاف وكنت شوية مدعدعه. هادشي على حسب التقدير ديال ماما، تقول لي انت مدعدعه، عزيز عليك النعاس، عزيز عليك هادي. ايوا صافي تزوجت به. دازت الايام، حملت انا، حيت ما درت لا احتياط لا والو، بغيت صافي السيد اللي غادي نتعرف عليه مورا الزواج داكشي انا راه عرفته قبل من الزواج. صافي حملت، ولدت واحد البنية. ايوا دازت الايام، كيقول لي ها انت مرة مرة ديها عند ماماك ويلاه معايا نشدو الطريق. بعد المرات كيقول لي نمشيو نوصلوا السلعة لاكادير، مرة نمشي نديها لمراكش، مرة غادي هنايا، يلاه معايا. انا كنهز ماما كنديها ندي لها بنتي وكنمشي انا وياه. السيد كنت تما غادي انا وياه في الطريق. ايوا اش غادي نقول لكم، خدم لك داك الشعبي وما خفاكم شي، دوك الشيافريه الشعبي ما كاين عز دقردك زدقردك حتى كنوصلوا للبلاصه اللي غاديين فيها، غاديين ليها. صافي دازت الايام، السيد ما بقاش كيقول لي يلاه معايا، قليل وقليل كيقول لي صافي الدريه بدات كتكبر شوية، خصك تبقى بليها، خصك هادي. كنقول لي راه خوالها وماما وخالتها راه تقابلها. كانت اختي مازال صغيرة ديك الساعة في الدار، كانت عزيزه على بنتي كتبقى معاها. ايوا دازت الايام، واحد النهار هو يقول لي يلاه معايا غادي نمشيو نوصلوا واحد ال voyage ونرجعوا. ايوا تميت غادية معاه شادين l'autoroute، هزيت التليفون. السيد عنده 2 تليفونات، واحد ديك التليفونات الرخاص اللي كيكونوا دايرين 3000 ريال، وعنده واحد كبير هكا، هادو اللي خارجين tactile. ايوا كنقول له الراجل واش كاين شي واحد باقي داير 2 تليفونات؟ كيقول لي لا، واحد ديال الخدمة وواحد ديال هذا دايروه باش كندخل وكنتفرج في فيسبوك وشي فيديوهات وهادو. نقول لها راه داك التليفون شوف. وانا نهز داك ال tactile، بديت كنقلب، كيبان لي داخل اليوتيوب رقص ساخن، رقص مثير، رقص. وانا نقول له ويلي مالك كتقلب على هاد الشيء رقص ساخن؟ قلت ليه بغيت لك البرودة. ويقول لي واش بنت لك كندير شي حاجة؟ انا حسيت بالسيد اصلا رجليه خرجوا الشواري، مني ما بقاوش كيقول لي يلاه معايا ولا هادي. صافي السيد عاقت بي راه كاينه شي حاجة، كاينه ان تما كاين في الموضوع. ويقول لي اري داك التليفون، غادي يسايق الطريق وكيتجرر معايا، اري داك التليفون، ما اري داك التليفون. ونقول له التليفون شنو فيه؟ وبديت كنقلب، كنلقى السيد رقص ساخن، شيخات مملوءات، رقص مصري عاري، رقص هادي رقص هادي. السيد داخل كيقلب في هذاك الشيء، داخل اليوتيوب معمروها بداك الشيء. وكنقولوا حول الفيديوهات كيضربوه المليون، 2 المليون فادو ديال الشيخات، وما راه بحال هذا اللي عندي انا هو اللي كيتفرج فيهم. ايوا شديت داك التليفون وانا نقول لها هاد التليفون هذا اللي حامية عليه هاد الصداع كامل ها هو، وانا نشدو شيرت به من الشرجم. ايوا كان غادي بواحد la vitesse هو يفراني ويقول لي هبطي قلبي لي على تليفوني، اش قربك ليه، واش انت تسطيتي، علاش تلوحيه، كيعيطوا ليا فيه ال clients وكيعيطوا ليا فيه. قلت ليه عندك هذاك الصغيور هذاك هو ديال الخدمة، علاش بغيتي هذا؟ قال لي واش انت سوقك، واش وليتي باغا تحكمي فيا، وهبطي قلبي عليه يلا هودي. ايوا قلت له والله ما نهبط، والله ما نهبط، يا الكرش فلون، يا المدلدل، يا حناك الغياط، يا هادي. بديت عليه بالسبان ويقول لي سيري سيري انتيا دايرة بحال الفراكه، لا صدر لا سداري لا مخده للدراري. وانايا كنقول ياك العجل داير بحالك بحال الثور هكاك داير، راه انت البارك رانا قبلت بيك انت هكاك داير. بديت كنتساب انا وياه فرانه، رجع شوية بالكاميو، رجع بالرموك شوية، كنقول ليه هو دابا تولي داير شي مصيبة، كيقول لي المصيبة هي اللي بغيتي ديري ليا، يلا هبطي قلبي عليك. قلت ليه والله ما نهبط، كيقول لي هبطي والله ما نهبط، ويقول لي والله حتى غنتفك. كنقول ليه لو وصلتي يدك عضها، لو وصلتي ودنك عضها. والمهم تشاديت انا وياه مزيان، هو يهبط، هو تسنى الطريق حتى خواتها، حنا راه غاديين في l'autoroute هادشي. ايوا شاف الطريق حتى خواتو هو يهبط، بدا كيقلب عليه، اوا كيهبط كيلقاه مشخشخ، كيقول لي هبطي عندي هبطي عندي، شنو درتي ليا؟ وانا نهبط وانا نقول له مالك، اش كيسحاب لك راسك يا عيفة الرجال، كون ما قبلتش بك انايا انت هكاك داير، واش شايف راسك كيفاش داير، داير بحال العجل، الطولة والفورمه. قلت ليه بقات في الطولة والفورمه حتى قد التمساح. كيقول لي انا تمساح وانت شناهي، انت فراكه، لا صدر لا سداري، دايرة بحال داك البوماده. وبقى كيعاير فيا وكيسب فيا على حساب فورمتي حيت انايا كنت ضعيفة. ايوا صافي، وما يبانوا لينا واحد الطوموبيله وقفات فيها 3 الدراري، نزلوا لقاونا مشادين. كيقول لي مالك اختي، زعما كيسحابوا واش خاطفني ولا شي حاجة، ويقول لي ولا دايرة المراة عندي، ويقول لنا وحشومه زعما كي نتوما تضاربوا وزعما راكم مربيين اجيال وهادي وهادي. وانا نقول ليه شوف اخويا، وانا كنبكي، قلت ليه واش تقبل اخويا بشي واحد انت مزوج معاه وتلقاه في التليفون كيقلب شي خاطرق الساخن؟ ودوك الدراري يديروا كراخ بالضحك، ما لقاو كيفاش يجمعوا، كيفاش قدو قد العجل وكيقلب على الشيخات، هذا راجل هذا. كيضحكوا يضحكوا يضحكوا. قال لي يا اختي الله يرحم لك الوالدين، المسامحة راه كيطراو بحال هكا. قلت له اش يطراو بحال هذا ديال العشرة هذا؟ ويقول لي واحد الدري ودابا يرد به الله، دابا يرد به الله، الله يعفو عليه، طلبي ليه الله يعفو. قلت له يعفو عليه من الشيخات، مناش غيعفو عليه؟ ويقول لي انت شفتي الشيخات كاع ما شفتي شي حاجة اخرى؟ قلت له راه مادام كنشوف شفت عندك الشيخات اذا راه كاينه شي حاجة اخرى، وزيدون حتى التليفون ما كتخليهش محطوط حدايا، ديما غادي ملصقو في جنابك، حاشاك تدخل الطواليت مدخلو معاك. والدراري كر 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 بالضحك كيقولوا لي عافاك اختي لما صافي المسامح كريم وسير. ايوا بقاو معانا دوك الدراري حتى صالحونا. طلعت للرموك حداه، غاديين في الطريق ما كنهضروش، غادي هو مرة تينقر فرجتي فيا الدراري على خريامي وليت ضحكه وغادي كيهضر وانا ما كنهضرش معاه. قلت انا علاش ما هضرتش معاه، حيت عايرني، واول مرة غادي نسمع ديك القضية ديال دايرة بحال الفراكه، لا صدر لا سداري، زعما حيت ما عنديش صدر وما عنديش اللور. هو بدا كيسب فيا وكيعايرني بالعيوب اللي فيا، وتا انا ما سكتش ليه، كيقول لي يا راس العنقره، راسك راه قدو قداش، راسك قد المخدة، يا هادي يا بو كرش، كرشك دايرة بحال فلون. انا ما كنعرفش نتعاير، واخا زعما تربيت في حي شعبي وداكشي، ولكن ما كنعرفش نتعاير المعيار ديال الرجالة. كنعرف نتعاير مع العيالات ولكن الرجالة لا. ايوا مشينا دا داك الفاياج، حط داك الشيء ديال الناس، ايوا رجعنا في حالاتنا، ما كنهضر معاه ما كيهضر معايا. جلسنا تغدينا في واحد القهوة، ما كيدوي معايا ما كندوي معاه. تخيلوا معايا كنتغداو وكل واحد كيصوت في جيه، طلب داك الطاجين كلينا، تمينا غادي راجعين في حالاتنا، ظلم الحال، ما كيهضر معايا ما كنهضر معاه، بحال شي جوج غاديين، واحد ما غادي مع واحد، غاديين الطريقة غادي نشادينها وصافي. ايوا صافي وصلت عند البنية، جبتها من عند ماما. ايوا بقات هكاك الايام، كل مرة كيتصالح، يبغي يتصالح معايا وهادي، وانايا كنفخ. ايوا قال لي شوفي حنا عندنا واحد الصالحه في شكال، شوفي يلاه نمشيو نفصلوا لك واحد الجلابه هادي باش يتصالح معايا، واحد الجلابية وخذي لك شي بلغه وخذي لامك شي بيجامه، زعما باش يتصالح معايا خصو يخلص عليا جلابيه. كيقول له انايا ما محتاجاش لديك الجلابه عندك، سير جيدها فيك. كيقول لي والله وما تحركتي معايا، يا نضربها لك بنتفه ونخرجك في راس الدرب، يضحكوا عليك البنات. وانايا زعما نافخه واحد شوية، بقى كيبوس في الراس وبقى يطلب عافاك سمحي ليا وهادي وهادي، وحنايا كنبغيو بعضياتنا وهادي، وبدا يقرا عليا داك الاسطوانة ديالو. ايوا صافي تصالحنا، صالحتنا ديك الجلابه. الناس كيتصالحوا بشي bracelet، بشي خاتم، بشي سلسلة، بشي gourmette، انا تصالحت معاه بجلابه ب 15000 ريال ومريضنا ما عنده باس. دزت لداري صافي، دازت الايام، السيد ديما شاد التليفون عا كيشوفني دز كيقمز، عندوز من حداه وكيقمز. انا حسيت به السيد كيهضر وكيمشي لقطات، كيدوز شي لقطات مع البنات. واحد النهار دخل كيدوش وانا نقلب ليه التليفون ديالو ونلقى الفيسبوك ديالو عامر بالبنات وكيهضر مع الدريات، هاللي كيتلاقى معاها كاع، هاللي مجمع هو وياها في شي بلاصة، هاللي مهم كاينين، والواتساب اللي ملاقي معاها في الدار، واللي مهم كيفسد ديال بصح. ايوا واش درت براسي بحال ما شفت حتى شي حاجة، وقلت اش غادي ندير، خاصني شي حل، نخرج نمشي في حالاتي، نمشي لدار، ندير. عرفتي شي 15 يوم وانا تالفه بيا، كنقول شنو غادي ندير، ما عرفتش شنو الحل اللي غادي ندير. وانا عرفت دابا كيخرج ولا كيفسد، يعني الفساد كاين. قلت نمشي لدارنا، ما يمكنش عندي بنيه وغادي نتكرفس انا وياها وداك الشيء، وعاد ما خدامه ما ردامه وهادي وهادي. وانا نتلاقى بواحد صحيبتي، عييت ما كنتش باغية نقولها لها، ولكن عييت بالتفكير وعييت ما نخمم اش من حل غادي ندير. وهاد صحيبتي اش غادي نقول لكم، قريديه باترونه ناضيه ديال بصح، حسنه. ايوا تلاقيت بها قلت لها عافاك اختي حسنه الا ما فكيني. قالت لي شنو كاين؟ قلت لها راه الراجل هاكين وهاكين، راه لقيتو السيد شبعان على برا. وهي تقول لي هذا وكان. قلت لها كيفاش هذا وكان؟ قالت لي ساهله. قلت لها انا هي جاية لشهر ونص وانا كنخمم اشنو غادا ندير، وهاد 15 يوم الاولى دازت عليا كحلة زحله، يعني ما خليت كيفاش درت، لبست الاحمر ها الاصفر، السيد كندير له الالوان في الدار، كاع دوك هذوك مالين اللي كيبيعوا داك الشيء اللوازم ديال الحلويات، ها القلوبه، نمشي نشري لي داك النفاخات بالاحمر اللي مكتوبين فيهم احبك، نزوق الدار بالشمع بحال سيدي بو القنادل، نهار كامل وانايا كنقول باش نعمر ليه زعما عينو. هي تقول لي سيري، قالك تعمري ليه عينو بحال هذاك العجل عندك، انا نوريك شنو غادا ديري ليه. قلت لها العار الا ما عتقيني اختي حسنه، نبوس لك يديك مع رجليك. قالت لي الحل عندك ساهل، سيري عند العطار. قلت لها شنو ندير عند العطار؟ قلت لها شوفي انا راه ما ديال السحور ما ديال الفقهاء ما ديال حتى شي حاجة. قالت لي سيري بغيت لك الدل تيقرانك بعدا يعرفوا لشي حاجة، انا غنعطيك ساهل الحل ساهل ماهل. قلت لها وعاونيني عطيني اختي. قالت لي يلا معايا لعند العطار. قلت لها انا مزاوقه فيك، عندك ديري لي شي فضيحة. قالت لي الفضيحة هي اللي غديري لي دابا، زيدي وسكتي. ايوا تميت غادية انا وياها، وصلنا عند العطار وهي تقول ليه اعطيني واحد الرابعة ديال السودانية وتكون سودانيه النيت. ايوا وطحنها لينا الطحنه الاولى والطحنه الثانية. انا كندير فيها ديك ها كنتلفت فيها كنقول لها اويلي السودانية هذه باغا دير شي حاجة في المجمر بالسودانيه ولا شنو. كنشوف كنتسنى فيها شنو غادا تقول لي عاوتاني. خلصاتو قالت لي راه ليا الفلوس، راه باش خلصتو. قلت لها واش لاش بغيت شي سودانيه؟ قالت لي زيدي ولا غنكبها لك في عينيك، يلا زيدي قدامي. عطيتها الفلوس وتميت غادي انا وياها. وصلنا حتى باب الدار، قلت لها يلا طلعي. قالت لي لا خليني هنا انا عندي ما يتقضى. هي كانت ديما ما مسالياش، هي خيطه بيطي عند عباد الله، كلشي كتعرفو، كلشي المهم كلشي كتفهم فيه. قالت لي شوفي ها هي دابا طحناها وسيري طلعي للدار عاودي لها شي جوج طحنات بال Moulinex حتى تموت، حتى تولي غبران نيت، وشديها غربليها في الصفايه داك ديال القهوة، وشدي كاع الكيلوطات ديال راجلك كلهم دردري عليهم هذيك السودانية وطويهم ورجعيهم ليه في بلاصتو. قالت لي كنتي اللي كتعطيه مني كيبغي يدوش ولا وداكشي، انت اللي كتعطيه الملابس ديالو الداخلية وداكشي. قلت لها اه. قالت لي يوم مني يدوش ويسالي عطية واحد، وعاوتاني من يبغي يبدل عاوتاني عطية واحد حتى تشوفي اشنو غادي يطرا. ايوا صافي داكشي اللي درت، مشيت دردرت ديك السودانية، دردرتها في الكيلوطات كاملين. ايوا وجمعت مريضنا ما عنده باس، كان هو خدام شي 3 ايام غايب على الدار. جمعت وطويت، غربلت داكشي، صفيتو، قاديت ليه الكيلوطات في بلاصتهم. ايوا جاي مسخسخ عيان، جا هو يقول لي بغيت ندخل ندوش، رانا مسخسخ 3 ايام ديال العرق والطريق وهادي. قلت له مرحبا سير راه الدوش موجود. انا وجدت له الدوش ديالو، يعني داكشي bain douche، حطيت له الشامبوان، حطيت له داكشي، مع ما كنخليوهمش في الدوش حتى كيبغيهم، وجدت له الفوطه وداكشي. ايوا صافي السيد دخل دوش، كنحط ليه الحوايج ديالو، حطيت له كيلوط من هذوك الكيلوطات المعلومين. ايوا هو يلبسهم. ايوا قال لي الحمد لله عاد حسيت بالراحة. قلت لي اييه. ايوا حطيت العشاء، تعشينا، السيد داز ينعس، بدا كيسخن عنده الطرح، هو يبدا كيحك، بدا يحك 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 يحك. كنقول له مالك؟ قال لي ما عرفتش، كنحس بشي حاجة ماشي هي هذيك، وقيلا داك bain douche عندك دار لي الحكة. قلت له على انت اول مرة سيدي غادي تدوش بهذاك ال bain douche عندي؟ قلت له لا خويا، هذا راه ديما انت كدوش به، شوف انت شنو عندك. هو يقول لي دابا باش عرفت هذاك ال coussin خصني نديه يتغسل، راه شحال هادي وداك الرموك ما عمرو ما تغسل هذوك الكوسانات وما تغسل ليه تغسل، خاصني نديه نغسلو. قلت ليه واش شنو كتساين، ديه غسل. ويقول لي عرفتي اش غادي ديري بعدا، خصني ندخل نعاود ندوش، رانا كنحس براسي سخنت من لتحت، غادي نشوف نعاود ندوش واخا نكب عليا الماء بارد. قلت له اييه سير دخل ماشي مشكل. وانايا هو دخل وانا كر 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 بالضحوكات، اش غادي نقول لكم، صافي بغيت نهبل بالضحك. كيخرج كنجمعو نطوي بحال ما كاينه حتى شي حاجة، اصلا بنتي ما كانتش عندي ديك النهاريات، كانت عند ماما. ايوا بقيت انايا كنضحك كنضحك، انا ما خصنيش نبين ليه بانني عقت به راه ما راه كيفسد وداكشي. انا دايرة الفانيد مانع الحمل، يعني انا خايضه احتياط باش ما نحملش في هذيك ال période، وكنحاول مرة مرة هكا كنبعد، ما كنبغيش نكون معاه. يعني كيبدا كنقول له لا رانا عيانه مسخسخه، بنتي كتبكي، انا جاية، انا هادي انا هادي، كنتهرب من السيد. انا في هذيك ال période انا عارفه راسي شنو داير. الغد لي تاني قال لي راه كنحس براسي شي حاجة كتقرصني، غندخل ندوش. كنقول له هاكا دوش. السيد كنقول له ايوا ما عرفت شوف انت، كيقول لي ما كاين والو، انا ما كاين حتى حاجة، عادي بغيت ندوش. ما باغيش يبين ليا بانه راه هذيك البلاصة عنده راه ماشي هي هذيك، راه فيها شي حاجة ماشي هي هذيك، حيت عارف راسو شنو داير. السيد ما زاكيش، السيد حتى حاجة ما مزكياه، لقى كل شيء موجود، الرموك، الفلوس، شاد طريق يعني 3 ايام 4 ايام كيكون خارج من الدار، يعني السيد لاقي اللي باغي. ايوا انا قلت له انا نوريك كي النسا كيفاش داير. صافي اش نقول لكم، بدقيت عليه بهذاك ال système تقريبا شي 15 يوم. ايوا هو كان سافر، قال لي غادي نسافر واحد 3 ايام، جمعي لي حوايجي. جمعت له هذوك الحوايج ودرت ليه نفس الطريقة في هذوك الكيلوطات، صيفطتو. اش غادي نقول لكم، بغى يجهل، ما خلا ما دار، مشى لل pharmacien كيقول لهم شي حكه هنا وشي حكه هنا، وفيا القريص فيا هادي، عطاوه البومادات، عطاوه الدوايات، رشاشات، عطاوه والو. اللي كيمشي عليه هو اللي تيرجع ليه، هو تيداوي من جهة وانا تنعطف فيه من جهة. المهم ما تلومونيش، هادشي اللي عطا الله. ايوا صافي دازت الايام. واحد النهاريات وهي تقول لي وبقاي مرة مرة تلاقيت بهذيك حسنه، هي تقول لي وبقاي مرة مرة هكا تفيقي، قولي لي راه هذاك شفت شي حاجة في اليوتيوب ولا شفتها في شي فيسبوك ولا شي حاجة، راه شفت واحد راه قطعوا ليه العضو ديالو، راه هادي راه هادي، بقاي تقولي لي هاد المسائل باش تخلعيه، راه كان كيفسد وهادي. واحد النهاريات هو يجي تكا وانا نقول ليه ناري عرفتي شنو شفت في اليوتيوب؟ قال لي شنو شفتي؟ قلت لي واحد السيد مسكين عرفتي ما خلا فينا مشى. قال لي مالو؟ قلت لي كان كيفسد. ايوا وجا داكشي مرض له العضو ديالو وقطعوه ليه، داوه حتى لبلجيكا وما لقاش العلاج مسكين، وقطعوه ليه مسكين ولا فرطاس. المهم ايوا. تيقول لي مسكين. ايوا شتي اللي كيخلط، شتي اللي ما كيمشيش للطريق المستقيم، هذا هو سره. عرفتي السيد بحال هو، اش غادي نقول لكم، هو البراءه، هو راه هو راس الحربه. كيقول لي بنادم كيبقى يخلط، ما كيقديش بالحلال، ما كيبغيش الحلال. وقلت له شتي سبحان الله، كاينين شي رجال كيبقاو يقلبوا عليها حتى كيجيبوها في راسهم. هو يقول لي الله يحفظنا، الله يحفظنا منه. عرفتي السيد كيبان لك بورشه بوحديتو، ومع ديك القلده وداك الشيء كيبان لك تخطف فيه اللون. وانا كنقول هذا سرك. السيد دخل سوق راسو، واحد دخلها، اش غادي نقول لكم، دخلها ديال صدق الله الحق. انا قبل ما نهضر مع هاد حسن، انا ما خليت فيسبوك كتبت فيه، ما خليت جروبات في الواتساب، اللي لقيتها كنعاود ليها. كتقول لي وحده، كاين اللي كتقول لي تبعي، كاين اللي كتقول لي حصلي، كاين يعني هادوك الناس اللي كاينين تما قليل فيهم اللي غادي يكون في نفس l'âge ديالي، ولا تكون مراة ولا يكون راجل. يعني تقدري تكتبي نتيا في شي groupe ديال الفيسبوك، انت عاد بالك راه كاينين العيالات، هو راه مخلطين معاه حتى الرجاله. يقدر ينصحك راجل بشي حاجة اللي اصلا لا علاقة، او لا شي بنت نتيا بحال انا عندي 24 عام ولا 25 ولا 30 عام كاع، وغتنصحك وحده الله عندها 14 عام 15 عام داخله للفيسبوك وداخله لذاك ال groupe، يعني ما عمرها ما تخانت، ما عمرها ما عاشت هذاك الظرف، وغادا تنصحك انت. ايوا صافي تطاحت عليا صحيبتي حسنه بحال درهمة الحلال، هي اللي عطاتني هاد الوصفة. اش غادي نقول لكم، السيد شد الطريق ورام وسكت. اش غادي نقول لكم، ولا التليفون ديالو، التليفونات بجوج ديالو كيحطهم، كيدخل يدوش كيخليهم تما، كيمشي بعض المرات يخرج القهوة كيخليهم تما، وكيقول لي شوفي الا عيط شي واحد جاوبي. السيد صافي تاب تاب توبه نصوحة. المهم هذه هي الخطة ديالي اللي درت انا باش راجلي تاب وباش راجلي بقى جالس حدايا. المهم الا بغيتو تعايروني عايروني، بغيتو تنصحوني بشي حاجة كان عليا نديرها وما درتهاش. المهم دابا اللي عطا الله عطا، انا درت اللي درت، وانا راه غير جيت نقول لكم القصة ديالي. المهم الا بقيتو معايا حتى لهنا ما تنسونيش من الدعم ديالكم ب like واشتراك في القناة وشي commentaire لصاحبه القصة.